صباح الخير la famille. كيف ما كتشوفوا عندنا 6:22 دقيقة ديال الصباح، هادي مازال شاد طريق الخدمة، وقلت غادي نصور شي فيديو بغيت نربحكم فيه شي حاجة ديال الفلوس ونوريكم الصباح ديالي في المانيا كيفاش كيدوز. المهم خاصنا ضروري نشعلو الضو باش تشوفوني. راني شاد الطريق دابا، غادي فين غادي؟ غادي للخدمة. هذا هو كل صباح ديالي بحال هكا، الصباح ديالكم حتى نتوما الا جيتو لالمانيا غادي يكون حتى هو بحال هكا ان شاء الله. الله يسهل عليكم كاملين. المهم انا نتباشر معاكم بلاتي الضو خضر، ندوزو من الضو خضر ونتباشر معاكم، وغادي نقول لكم كيفاش تشدوا الفلوس ولا تربحوا الفلوس. غادي ندير لكم. المهم واش la famille، هذه هي الحياة في المانيا في الصباح. دابا نقول لكم واحد اللغز اللي جاوبني عليه، غادي كنت ندير لكم في اي فيديو باش ما يجيكمش الملل. لغز واللي كيجاوب بزاف وعنده الاسئلة صحيحه في الاخر ديال هذا الشهر، دابا الشهر ما بقى لي والو يسالي، في الاخر ديال هذا الشهر هذا غادي نصيفط ليه 500 درهم. شنو هي الحاجة اللي كتاخذها وما كتشدهاش في يديك؟ كتاخذها وما كتشدهاش في يديك. المهم اللي جاوب على هذا السؤال صحيح غادي نصيفط ليه 500 درهم، ولا كان مشارك في الفيديوهات الجايين حتى يسالي هذا الشهر هذا باش خليوها لي في commentaire. المهم نتمنى تكونوا دايرين حتى اشتراك، ان شاء الله 500 درهم حلال عليكم. الصباح كي تيكون اخوتي في المانيا دابا كما كتشوفوا راه غادي دابا شاد طريق الخدمة، خاصك ديما تكون تتفيق بكري، بحال كنتي خدام مع 7 خاصك تكون تتفيق مع 5:30. 5:30 يلاه كتفيق، كتغسل سنانك، كتفطر شوية، تتشرب شوية، حيت اصلا تكون عندك pause مع ديك 9، فهمتوني؟ كتجمع الماكلة ديالك، كتركب في السيارة ولا الطوموبيل ديالك وكتشد طريق الخدمة. الحاجة اللي ما كنحملهاش في الصباحات عكس المغرب، في المغرب الصباحات الطرقان تيكونوا خاويين، في المانيا لا، المانيا الطرقان ديما عامرين في الصباح. هانشوف واش طالقه عليكم ولا شفتوا الطوموبيلات عامرين الطرقان. هانتا شوف شحال في الساعة، بحال هاد الوقيته كلشي كيشخر في المغرب، ماشي كلشي، كاينين الناس. انا الوالد ديالي كان ديما تيفيق مع 3:30 ديال الصباح، فهمتوني؟ ولكن الطرقان تلقاهم خاويين في المغرب في الصباح. المانيا كلشي تيخدم مع الصباح وكلشي تيخرج من الخدمة في الصباح. كاينين شي وحدين تيخدموا بالليل، ماشي شي وحدين، بزاف ديال الشركات عندهم هنا واحد ال système في المانيا انهم تيخدموا 3 ديال الاوقات، تيخدموا من 6 ديال الصباح حتى 2 ديال الصباح، وحدين تيدخلوا من حتى 2 ديال الظهر، وكاينين جوج تيدخلوا مع، كاينين وحدين تيدخلوا مع 2 من مور الظهر وتيخرجوا مع 9، وكاينين وحدين لا ماشي مع 9 تيخرجوا مع 8، واقيلا 8 9 هكاك، وكاينين وحدين تيدخلوا مع 9 تيخرجوا مع 6 ديال الصباح. هذاك الشيء علاش تيكونوا الطرقان عامرين هنا في المانيا. دابا كيف ما كتشوفوا خاصنا عاوتاني نحبسوا ال embouteillage على الصباح، هذاك الشيء علاش خاصك تفيق بكري اول حاجة. ثاني حاجة خاصك تحضي راسك اخوتي، كيف ما شفتوا معنا شحال عندنا الحرارة دابا، ها نتوما 5.7 7.5، شفتوها؟ هاي واحد البي ام في قدامي. المهم 7.5 راه درجة الحرارة، سخون الحال اليوم، كاين اللي تجي باردة. اليوم سخون الحال، اليوم راه عندنا الصيف، اليوم راه عندنا الصيف. الا نتي في الصباح وكان 7 درجة 5 درجة صافي كلشي كيفرح، ماشي بحالنا حنا في المغرب. في المغرب تكون 14 20 درجة وبنادم تيبكي والبرد وهادي وهادي شتا كتصب. انا فايق ليا صاحبي مع 6 ديال الصباح ولا 5 ديال الصباح، والله يجاو النيك كيجمدوا بالله، تيكون شي ثلج طايح. هذاك التبروري اللي تنقول ليه ماشي التبروري، شنو هو الندى؟ الندى هذاك الندى حنا اللي تنقولوا ليه الندى في المغرب، وما عندهمش الندى هنايا، عندهم la glace والزاج ديال الطوموبيل. انا نبارطاجي معكم واحد الفيديو، نقدر نبارطاجي معكم هنا صورته، والزاج ديال الطوموبيل تيكون جامد عندك وتبدا تحك، خاصك تشارج الزجاج. خاصك تقشرو كامل باش تبقى تشوف، حيت ماشي يدوش بالزربه من غير الا كان عندك السخان ديال الزاج في الطوموبيل، فهمتوني؟ هذيك الساعة تيدوب. الا ما كانش عندك الزاج هذا ديال الجناب وال pare-brise تكون جامدة، وانت شنو خاصك دير ليها؟ خاصك تبدا تحك فيها، كتحك فيها واحد 10 دقائق، هادي خاصك تحسبها حتى ولا 15 دقيقة. واحد النهار راه الدجاجة قد هكا في الغلط، الا الدجاجة ديالي بالثلج والو، عييت ما نحك. عاد سخنت ديماريت الطوموبيله سخنتها وعاد بدا هذاك الشيء كيدوب. دابا ال plan هو انه في المانيا هنا ممنوع باش تشعل الطوموبيله ديالك وتخليها en marche، فهمتوني؟ حتى كتسخن ممنوع، يقدروا يخرجوا الجيران يعيطوا للبوليس. انا راه تهضر معاه تقول لي السلام عليكم، يشوفك شكون اللي يقدر يعيط للبوليس، فهمتوني؟ شي تنوم في شي واحد تيعيطوا للبوليس، فهمتوني؟ حنا في المغرب ما يجيو البوليس حتى يطيح الدم وترون القضية، عاد يجيو البوليس. المهم هذاك الشيء علاش خاصك تفيق بكري، l'embouteillage والثلج، فهمتوني؟ وعاده الخدمة ديالك، بعدا انا في الخدمة ديالي كتبدا 15 دقيقة قبل من الخدمة. في المغرب راه اغلبية يجيو 15 دقيقة مور من الخدمة، فهمتوني؟ انا الا سي خاصك الشاف ديالك تيشوف فيها بان واحد plus عندك نتايا، تبدا واحد نص ساعة 15 دقيقة قبل من الخدمة، ولكن هذاك الوقت ما كتضيعش فيه، كتخلص فيه ولا تيمشي لك مع السوايع الزايدة، ولا كانت عندك جمعتي واحد الساعة زايدة حتى هي كتخلص فيها، فهمتوني؟ يا اما كتخلص فيها في وقيته في اخر الشهر، يا اما شي نهار تيكون عندك شي غلط وكتمشي بكري لداركم. هذا هو الحاجة الايجابية ديال الحاجة الايجابية اللي كاينه في سميتو في الا جيت بديتي بكري. وعاده كاينين شي شركات خاصك دير السوايع الزايدين عاوتاني بزاف، فهمتوني؟ تبقى تزيد في السوايع، بعض المرات جوج سوايع في النهار، بعض المرات ساعة في النهار، وكتخلص في هذاك الشيء في اخر الشهر، وكتجيك الساعة الخلصة ديالك مقمحه كيف ما كنقولوا حنا بالدارجة ديالنا، كتجيك خلصه زوينة. المهم حنا دابا وسط ال centre ديال هاد المدينة هادي، شوف هاهم الطوموبيلات، سمعني يا عمي، شتي الطوموبيلات شحال ديال الزحام اصاحبي، الناس ناعسين، الناس ناعسين وانتم فايقين اصاحبي، سيروا تنعسوا. كلشي غادي يخدم، كلشي غادي يخدم. عرفتوا علاش المانيا دابا دولة متقدمة؟ واش عرفتوا ولا لا؟ انا باش نقول لك الرباط والنواحي ديما دوزت فيهم الصباحات مع الخمسة مع هادي، الطريق خاوية اخاي، كسل ليا باش ديك الرادار. انا ما كاينش وين تكسل اصاحبي في الصباح، وكاينين الرادارات وكاين كلشي. هذاك الشيء علاش انا تبان لي عاوتاني المانيا واحد الدولة متقدمة، لانهم كيفيقوا بكري اخاي، كيخدموا، كاينش البلابلا، فيهم البلابلا ولكن الخدمة حتى هي كاينه، فهمتيني؟ تيخدموا الناس هنايا صاحبي، تيخدموا، تيضربوا تماره في الانتاج، دولة منتجه، فهمتوني؟ يعني المانيا غير واحد الدولة منتجه، هي عندها الفلاحة جاية، فلاحة في المانيا كلشي تيكون حقول في وقيته الصيف، ولكن المانيا دولة منتجه من واحد الدرجة اولى نقدر نقول لك انا اخي. طوموبيلات، السلاح، باغي باغي طوموبيلات، سلاح، les machines، كاع جميع مختلف الماكينات، les machines كيتصنعوا هنايا اخي، يكذب عليك كذاب. كاينين ديال الشينوا، ديال هادي، ولكن ميريكان براسها كتشري من هنا. بزاف الدول المتقدمة كيشريو السلاح من هنايا، كيشريو بزاف د الحوايج، فهمتوني؟ اصلا نتوما عارفين الطوموبيلات، BMW، مرسيدس، بورش، سكودا، شنو سميتهم هذيك الاخر، بزاف الطوموبيلات كيتصنعوا هنا في المانيا. هذاك الشيء علاش بنادم يكون ساكن في اوروبا، في اسبانيا ولا في ايطاليا ولا في فرنسا، وكيجي لالمانيا باش يشري طوموبيله. المهم هذا هو الصباح ديالي، انا مازال غادي شي الطريق، غادي نمشي ندير l'essence، غادي نهز معايا شي قهوة. هادي راه عرفوها الناس اللي تيخدموا في المانيا، ضروري تفيق الصباح تمشي للبومبا، كتاخذ شي قهوة معاك باش يلاه كتفيق كتوصل للخدمة. انا غادي هو هذاك، ما نطولش عليكم بزاف، تهلاو في راسكم، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. هادو هما الصباحات ديال المانيا.